سيد الرئيس، كانت في عمري 28 سنة وكاع الوثائق عندي، حتى راهي في عمري 70 سنه، فهمتني؟ 70 سنه. سيد الرئيس، هذه هي بلاد الشهداء اللي ضحاو عليها البلاد، الشعب تاعها مرمد. هذه هي بلاد مليون ونص واكثر من مليون ونص. حنا رانا نخلصوا، ها حنا ماناش مواطنين، ما عندناش حق، ماناش جزائريين، ها ما عندناش ولادنا. علاه راكم مخلينا متمرمدين؟ علاه علاه يا سيد الرئيس؟ علاه؟ ياك انت تحكم في البلاد، ياك انت تحكم يا سيد الرئيس. ها المسؤولين تاع البليده راهم حاقريننا. كان bâtiment تاع حي دريوش 30 سنة مخدومين، ما سلبوهم شيء، حتى لدروك راهم يرموا فيهم وقاعدين يكذبوا علينا، يقولوا لنا الشهر هذا juillet، le 5، le 6، le 8، العام هذا يضمن هذا الشهر، هذا يضمن الشهر. يا سيد الرئيس، هادو هما الجزائريين اللي عندهم حقوق، هادو هما الجزائريين اللي قلت عندهم الحقوق والحرية التامه. يا سيد الرئيس، يا تبون، يا تبون، انا راني نهضر معاك من عائلة ثوريه، من عائلة ثوريه. انا راني نهضر معاك يا سيد الرئيس، لازم تسمعني، لازم تسمعني. انا مواطنه جزائرية وعندي النيف على بلادي. البلدية. ها ولا المير رشدي بعث لنا الخدامين باش يديروا لنا اللوح باش نطلعوا. البلافوات طايحين، الدروج طايح، البازار طايح، كل شيء مخرخد. وجبت ال CTC، البازار ما جاو عبروا قراوه 1809، 1809 en 2003 بالزلزال تاع بومرداس، و signalé 4 fois باه نخرجوا، وثلاثة تاع الناس، انا وحده منهم مقروضه من ذراعي، وبنتي راهي handicapée، وجارتي طاحت اليوم، on est le 3 اوت، طاحت، انا ديتها للسبيطار، 15 زقرافه في راسها ورجليها وجنبها، راهي في دارها في السبيطار، وراها signalée عند la police، في البلديه، في الولايه، في كلش. اروح، هاو البازار يا سيد الرئيس، اروح. هاي البلديه، هاو ال maire، هاو ال maire واش بعث لنا؟ بعث لنا اللوح باش نمشوا عليهم. هذه هي البلاد، هذه هي الجزائر، هذه هي بلاد الشهداء، هذه هي الشعب اللي عنده حقوق، هذه هي بلاد الحرية، بلاد الديمقراطية. هذه هي. صور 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 وليدي، صور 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 وليدي، صور. لازم بلانشات باش يطلعوا لديارهم. راهم دايرين لنا اللوح باش نطلع لداري، والبلافوات بيتو كوزينه طايحين كاع بلافوات، راني مصورتهم. هادو هكا.